اخويا، تبارك الله، اللهم بارك يا اخي. وسميتو شنو؟ top speed. top speed، احنا شدينا deux places. اللهم بارك. يا واش الماطرية، مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم جبنا لكم الوحش الصيني 3 سيلندر، اول موتور chinois 3 سيلندر، موتور اللي شبعان تكنولوجيا ديال بصح. واو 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 واو، مالك اخويا على هاد التطبالات؟ لا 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 لا، هادي ماشي هي الطريقة ديالنا اخويا، غادي غتفقدنا اخويا ال crédibilité. déjà قبل ما نبداو شكرا بزاف للدراري اللي جاو سولوا فينا في انستغرام، merci beaucoup الدراري، العز العز، ما كنا غابرين فين، غاشد فينا شوية العكز وصافي. alors دازت واحد الخرجه رائعة الدراري مع الاخ عبد الله، عبد الله الدراري القدام شافوا الفيديو الاول كيفاش بارطاجا معنا l'expérience ديالو مع الزونتيس 350 T2. نخلي لكم واحد المقتطف، وكان ناوي، كان منيش صراحة على 700، ها هو ديك القيطه. لا 702 F. خو الكبير. 703 F. خو الكبير. خو الكبير. ديال اخويا انت بنتي ليا منيش ان شاء الله العلم. على 700 ان شاء الله. فالله يدخلوا عليه بالصحة والسلامة، والله يسهل على كل واحد الاخوان كيتمنى شي موتور في نفسه، الله يسهل عليه. alors خريجة خوتي دازت واعرة ديال بصح. اول حاجة تحركنا النواحي ديال سطات ولاد حريز، قصرنا شوية ديال ال off-road. المهم الاخوان اللي عليا انا هو ال test ride و la fiche technique ديال الموتور، ونبارطاجي معاكم حتى الاراء ديال الناس ديال النقاد العالميين شنو قالوا على الموتور. après عبد الله هو اللي غيبارطاجي معنا l'expérience ديالو مع الموتور، l'expectation ديالو في الاولى شنو كان باغي مع شنو كان لقى، واش الموتور يستاهل الثمن. المهم ال review راه ديما مولاه اللي خصو يديرو، تولي دوز وقيته طويلة مع الموتور. بالنسبة لي انا غندير test ride، ولكن هذا الموتور راه خلعني صراحة بالجهد ديالو. المهم نخليكم تشوفوا اللقطات كاملين. عندك ال shifter الفوق ولكن ما كاينش ال shifter لتحت، يعني تقدر تطلع ال vitesse تقدر تطلع ال vitesse بلا embrayage الفوق. الفوق. ولكن باش تغرادي vitesse خصك تزيد l'embrayage. كي خصك دير l'embrayage صافي. هادو شي ولا خصني نعرف les modes؟ انا اصلا économie صافي، خليها هذاك. لا دوز لا sport. خويا économie. ما كاينش شي فرق كبير. OK بسم الله بسم الله. تا حيدنا من l'autoroute اخويا باش ما نكسيريوش، بقاو غاديين حويطه حويطه. اي اي بسم الله. أوه. اللهم بارك الخوت. اخويا هذا راه ما يمكنش تقاوم ديك اللذة ديال الكسيرات، صعيبة صعيبة، خصك تتحكم في راسك ديال بصح. اوه contre مع الشيطان اخويا، غادي تزيد. اه والله ما راش خصك شي. ترى ما يمكنش دغيا المية المية بحال الضحك. كيقول لك هرمي مازي. واو. انا هذا انا. بارك الله. المرايات ديال الجناب اللي شوية صغار، ما عرفتش علاش، واش راه جاوني انا حيت باقي ما ولفتوش ولا عرفتي. هاد ال rétro هادو ديال ال rétro جاوك مزيانين، كنحس بهم شوية صغار. ك test ride الدراري، الموتور حلاوة في السوقان، عرفتي فيه واحد الصويت اللي دير لي زيات غيكون تمزك لهداك الصويت مزيان، فيه واحد الصويت حنين، فيه واحد ال première كيخطفك، كتحس براسك بف ديك الخطفه، يعني الا دوزيتيها شوية اكثر من القياس الموتور غيكابري بك، يعني فيه واحد الجهد تبارك الله. c'est normal الخوت، انا كنهضروا على موتور 3 سيلندر، 95 د الخيل في ال puissance، 75 في ال couple، 75 نانومتر، 7500 في ال RPM، sixième vitesse بال quick shifter الفوق. البوا ديالو تقريبا واحد 240 كيلوغرام. كتسمعك تحس بموتور ثقيل، ولكن واخا هكاك الموتور maniable، زعما في الطريق ما كتحسش بهذاك الثقل. ديك 240 كيلو كتحس فيها الا وقفتي وبغيتي دير ال béquille centrale، تما كتحس بهذيك الثقل، تما خصك تكون شوية متريني squat. Réservoir 22 لتر، l'autonomie اللي كيطلعوا لك في ال plein واحد 400 كيلومتر، mais الموتور كيكونسومي الاخوان، يعني قد ما كتاكسيليري قد ما كيكونسومي، mais في la consommation ديالو moyenne، يعني في الطريق عادية تقريبا واحد 5 6% تقريبا كاينه. بالنسبة la posture صراحة كتريح مرتاح، يعني ديال السفر الطويل. شنو اخر؟ والكلاكسون، في واحد الكلاكسون مضحك الاخوان نظرا للبوا ديالو، الشكل بحال شي واحد كبير مقدر وصوتو رقيق. في هاد اللعيبة هادي قلتها لك، قلت لي من الاحسن بدل ليه الكلاكسون، خد هذاك فيام ولا شي لعيبه، هذاك هو اللي ديك الساعة غيولي الصوت غادي مع الصورة. اما à part ça الموتور ما شاء الله الخوت، راه ما سخيتش بيه في الطريق، عرفتي راه طلع ليا واحد الادرينالين، راه كنت باغي نكسل هنا نبين لكم top speed، ولكن كاين ال risque اخوتي هنا في الطرقان ديال الباديه، تخرج لك شي دابة على غفلة ولا شي كلب هاروش، تلقى راسك تصورتك ب le noir كدور في les stories. دعيو مع خونا. متعه اخوتي والله الا متعه السوقان ديال هذا الموتور صراحه. واخا زعما اللي كان غيدير ال test ride خاص شي واحد يكون ساك شي موتور في la gamme ديالو. واخا انا déjà كنت سكت السوزوكي فيستروم 650، mais هاد الموتور جاني جاد فيه كثر صراحه، وتا الاستجابة ديال l'accélérateur كتحس بها غادا سموث، غادا بواحد الطريقة fluide. واو، تبارك الله تبارك الله، لا لا تبارك الله. انا خرجت ب 93000. وراه اللهم بارك اخويا، شي هاد الثمن راه ما غاديش يبقى. ما كاينش. راه ما غاديش يبقى، راه دابا عرفتي داك ها الصناره كيقول لك جرب، انت غتجي تعطيني نجرب، انا غنمشي كنجري صافي. وهادشي اللي وقع ليا، انا خرجت بها. عقلت على هذيك البيضة. رجعت قلت لي ما بقيتش باغي 350، عطيني البيض، جيب لي السر. اخويا تبارك الله. نديرو l'off-road. نديرو l'off-road. انا باغي ندير l'off-road. نديرو l'off-road. خلي تندويو اخويا فتش، خلي تنديماريو اللعيبات. سير let's go. لا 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 واخويا تكيس وتكيس جد كبير. سير نكتشفوا الجديد. سير اسير اسير غندوز. سير لا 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 glissade la glissade glissade خويا. بابا يا بابا يا بابا يا بابا، الرق الرق عاد. ما عمرني دزت من هنا كاع، ما عرفتش فين كدير. كاين شي كودرون دايرين لك 60. ها وفين هو غادي؟ المهم نبعدو من 60 وصافي، نحيدو من الحضارة. سير دور اخا دور، نمشيو في زيد اليوم ندبرو عليه شي بياسه، نعيطو لل dépannage. مزيان اكتشفوا والديها. وعريب باغتونا الكلاب يعني كيخرجوا من شي بلايص، هو السبب اللي الله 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 الله. اجا خويا تقدم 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 يا رجل. سير اخويا. الله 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 الله. انا اخويا قلت لي بارك اخويا، stop يا ابن عمي، باركه من ال off-road. قلت لي اخويا السي مسكينه ال fourche كنحس بيه كيسب الملة مسكين. و déjà كنت حيدت ال chambre à air، بنوات رجعتهم tubeless، وهاد اللعيبة هادي راه كتاثر شوية على ال performance ديال الموتور في ال off-road. كنا الدراري غندخلوا في اخر partie، هي ال partie ديال ال review. Déjà غندوي لكم انا شوية على الموتور بصفة عامة، après غناخذوا feedback ديال عبد الله بحكم انه هو مول الموتور، وغادي يدير لينا واحد ال review شامل global على الموتور 703 F. Déjà Zontes الدراري شركة ديال الشينوا كما كتعرفوا، بدات في 2003، بدات déjà بماطر صغار 125 200 cc حتى 350 سي سي. من بعد في 2019 خداو décision باش يديفلوبيو اول موتور ديال الشينوا ب 3 سيلندر، وهو هذا نيت اللي كندويو عليه دابا. Zontes الدراري الشركة اللي structurée، اللي عندها des brevets ديالها، ماشي غير شركة كدير copier-coller للماطر اللي معروفين. Déjà design unique الدراري، design agressif. كاين اللي كيشبهوا بالياماها Tracer 9، كيقول باللي كاينه شوية l'inspiration، ما عرفتش نتوما شنو بان لكم. ها هما التصاور ديالهم بجوج. Les options الاخرين انا نخلي لكم بعد هاد la carte ديال la fiche technique اللي بغى يسكرينيها ولا اللي بغى يشوف détails اكثر، و les éléments الاخرين نشوفوهم مع الاخ عبد الله. Alors écran TFT bien sûr زويون عندك، simple efficace، كيعطيك ما كاين ما simple. لا كيعطيك les informations لي زوينين. كاين plusieurs types ديال هذا هو اللي زوين، هذا هو الزوين. Les informations كيعطيك les informations température en temps réel، كيعطيك la tension ديال هذه، la tension ديال ال batterie. هذا ال carburant شحال كاين، l'autonomie، شحال l'autonomie. اييه هنا ديال البنوات، ال pneu القدامي شحال فيه من كيلو باسكال ديال la pression، وشحال degré اللي فيه السخونيه والسخونيه. وهذه ال rear wheel الاخر اللورانيه. الا مشيتي بهاد la flèche لتحت، la flèche لتحت كتمشي كتبدل، كتمشي لل deuxième menu اللي هو trip، شحال ضربنا ديال الطريق، la moyenne kilomètre heure غادي بشوية تشوف حنا حيت off-road. وها ال consommation moyenne حنا 6% هي اللي قلتي 6%. علاش ما درنا حتى شي حاجة مكسيره، بقينا غادي في الطريق بشوية. هو 6% هي دي consommation ديالو في الطريق عادية Normal وسط المدينة. وسط المدينة normal عادي. حنا درنا off-road غادي من 60 70، ما كسرناش بزاف، واخا كسرت شوية mais c'est pas. فهمتي؟ هذه 6% هي ديالو. après الا شديتي l'autoroute ومشيتي 100 كيلومتر وانت غادي ب 180 190، راه هو 12، هو 10، 12 facilement. هادشي اللي كاين هنايا. alors فيه les modes قبيله. اه، فيه les modes. هذا هنا فين كتقلب. هنا خصو يكون démarré je pense باش تقدر تبدل، mais كاين ال mode sport، mode éco، كاين deux modes اللي جايين فيه. وكتحس بالفرق ملي كتسويتشي؟ شويه، même pas vraiment، pas vraiment، je sais pas. نقدر انا ما عنديش احساس، mais sinon pour les commodos راه هذا ال coupe-courant ديالو كالعاده، دوز ال courant، démarrer، les modes. هادي باش كتشعل الموتور، كديماري، ماشي start mais كديماري. ولا بغيتي تلوكيه كتبقى كتجيب ال volant وكتبراك على هادي حتى كتلوكا، هو ملوكي. عاوتاني بغيتي هذا كتبرك على une fois باش تفيروي كتبقى بارك، باش déverrouiller كتبرك مرة واحده. bien sûr كي déverrouiller هذه la clé ديال keyless ديالو. après زادو aussi بالتليفون، عندك واحد l'application سميتها Zontes Smart اللي كتبيريها مع الموتور et كتقدر تحل بها هذا وهذا، mais vu que هذا ماشي manuel، ماشي هذاك، du coup كاينه l'option mais ما كاينش. je pense هاد l'option دايرينها على Zontes 350. 350 كان. 350 كانت فيها، كانت بوطونه. دابا je pense que هذا لا، هذا كتحليه هكا، كتحلو بالطريقة البلديه. يعني اي واحد يحلو؟ لا، خصو يكون موتور مديفيروي. باش déverrouiller. صافي بلا. quand même صافي مشى l'essence، بعد دابا l'essence رخيص، المهم. يجي شي واحد. يجي شي واحد كان هنا. 5 لتر. شي 5 لتر. alors de l'autre côté on retrouve هذا، هادو les modes. هو ديما شاعل فيه les phares القدام، ديما شاعل فيه ال code. par défaut. لا، par défaut ديما شاعل. une fois كيشعل كيشعلوا هاد les deux. اه، كيشعلوا هاد les deux مع هاد les lumières هنايا، مع les lumières هنا. هادو toujours مشعولين بالليل بالنهار. عندك bien sûr عندك ال phare ديالك، الا بغيتي تشعل ال phare كيضوي مزيان، pour être très honnête كيضوي مزيان pour ال moto. وهذا c'est ton appel de phare اللي بغيتي كتزيد. زوينه، elle est très maniable. غادي في فهمت؟ عندك هادي باش عندك باش désactiver، باش activer traction control، هاي TCS. شنو هي دي بالعربيه؟ traction control، je sais pas. المهم option اللي المهم option باش ما تجيبش الربحه. بحال قلتي anti-patinage. اه، كاين l'ABS، كاين traction control. انا je sais pas شنو هو الفرق بيناتهم بجوج، mais واحد anti-patinage وواحد je sais pas شنو كيدير. donc في الشتا خصك شي المهم تحس به بعدا solide. امين، ما عمرو ما يصيفطك في شي بلاصه لا درتي ستا فين كون غير après هادي c'est autre، mais normalement ما عمرو ما يدير بك شي هذاك هو شوية سخانيطو ما يديرش. وتقدر ديزاكتيفيهم، بغيتي تخرج تفلى في الطريق off-road، بغيتي تقصر ايطو، désactiver، ما كاينش désactivable. bouton direct. اه، désactivable. عندك هذه ديال ال seat باش تحل هذا ال seat، هذا راه كبير، غادي من بعد نوريها لك. Alors كاين هادو ديال les menus. الا بغيتي تدخل ال menu principal كتبقى بارك على OK، كيديك المنيو ديال les réglages. OK، باش تبدل. اه bien sûr، هنا les paramètres الاولى فيها les paramètres، réglage ديال الساعه، les taux، l'homologation، calibrage et tout. بغيتي kilomètres par heure، miles par heure et tout اللي بغيتي. عندك البلوتوث، تكونيكتي بلوتوث، بعض المرات كتكونيكتي بلوتوث الا جاك appel. l'écran. Bon، partager l'écran، ولا جاك appel من هنا. كتبان لك هنايا وكتبرك على OK كيتجاوب. هذا c'est juste les unités de mesure باش تبدل، بغيتي kilomètre par heure، mile par، les unités اللي بغيتي، باسكال. خويا الكيلومتر. كيلومتر اخويا. هادو les langues اللي بغيتي دير الشينويه دايرة، وهادو luminosité ديال l'écran. اه، ديال l'écran. هنايا كاين les interfaces اللي بغيتي، الا بغيتي تبدل l'interface قلت لك aventure اللي كاينه ديالها. هذه كلاسيك. يمكن لك ترجعها en style ولا en sport، c'est comme tu veux. اغلبية الناس كيعجبهم هذه، كاين اللي كل واحد اذواق. وكاينه هذه وحده فيهم كتعجبني. وكاينه هذه كتقدر ديرها تعطيك فاش تكون connecté ب des Zontes Smart، كتعطيك ال map، تبقى غادي انت كتشوف ال map و même temps مخلي عندك ال kilomètre heure، عندك les informations ديالك، l'essence، la jauge ديالك، فهمتي؟ زوينة هذه. هذه كتبارك عليها هاد le point، كتبارك عليها هي الاولى وكتطلع بهذه. انت كتاخذ انت كتاخذ العبار اللي بغيتي. Plan. فهمتي؟ Homologué ديالهم. هادشي اللي يعني انت ماني من داكشي ديال الحمله. ماني من داكشي ديال الحمله. Homologué، certifié، بالورقة ديالها. كلشي la maison. داخل في الثمن، ما كتزيد عليهم والو، ما كاين حتى شي ماشي. تكنولوجيا. دابا غندويو شوية على الماكينه. الماكينه. قلنا 3 سيلاندر. زوين. من بعد كيعطي واحد la stabilité في الطريق، elle est magnifique. وراسك توصل الطراسر. والله انا pour moi ونقدر نكون كنهلوس. neuf. نفس. neuf. نفس. 900 خصك تسكتهم littéralement نفس الاحساس تحت من المؤخرة ديال نفس الاحساس. bon الجهد كيختلف شويه، بحال بحال، ما بعيدش بزاف في الجهد زعما ما يحسش. و la maniabilité، علما ان Tracer راه مايل لل sport، يعني في الجهد راه خصو يكون اكثر. Ouais. Après, Tracer, je pense, il est plus puissant que هذا، c'est sûr. Mais هذا ما يحشمكش حداها زعما. انا شتي الطريق مع واحد Tracer عادي غادي مزيان، تمشي. ما عمرني ما تسابقت مع شي واحد. لا لا. نقول لك شنو هو الفرق. تشد معاه. تشد معاه عادي tranquille. ما وعاد زيد هاد la version راه super adventure، حيت كاينه ال Zontes Touring شفتها وكاينه هذه ديال super adventure. هما je pense marché marocain كلشي كيبغي super adventure، je pense ما كيبداو كيجيبوا كاع la version Touring، je pense ما يجيبوهاش. لا لا. après ما عرفتش. هذه اللي اخويا راه la maison، ال pièce اللي كتجي كطير، ما فهمتش. وراه الناس. خاصك دير demande وتسنى l'arrivage ديال. انا هذا الموتور هذا زعما شخصيا انا انا commandé تو من عند Zontes في الصيف ديال 2025، خديته في فيفري 2026. عندك الزهر اخويا. ماشي نقول. تعاملوا معاك. تعاملوا معاك. الموتور غتصبر، ما كنتش شي واحد ما كيصبرش باغي موتور دابا اخويا ما تعاملوا معاك. سير لك شي حاجه rapidement دوز بها وقيت على ما يجي. راه ال pièce اللي كتجي كطير، كيقول لك تسنى اخويا. كاينه واحد العروسة تما في ال couleur بيض، تيقول لك هذه الا بغيتي tester. بغيتي، لا ماشي العروسه، ايش من العروسه، هذيك la pute du village. ناري ناري، كلشي جرب. حامد يجي يسترع. يقدر شي واحد يكون مزروب ياخذها، يقول لهم ما سوقعيش صافي زيد. test. راه مالها هي راه. والله لا عرفتي هي اللي test انا هذيك test بها راه شي. وال quick shifter، يا سلام. في ال quick shifter. ال quick shifter اخويا، الاحساس، عاود لينا على الاحساس ديال ال quick shifter. ال quick shifter اخويا الفوق ما كاينش لتحت، c'est normal، mais كاين ال quick shifter up. صافي بلا ما تقيس l'embrayage. les sorties ديال l'autoroute، les sorties ديال l'autoroute، يا سلام. هو normalement فيه 95 د الخيل. réservoir شحال فيه تقريبا؟ شي 20؟ 20 لتر. شي 20 لتر راه. 20 لتر تقريبا. غتكون فيه واحد l'autonomie ديال واحد 450 كيلو. لا مشيتي بشويه. تقدر دير حتى كازا ورزازات. هو كي afficher لك 400 فاش كتعمر plein، كي afficher لك 400 كيلومتر في l'autonomie. هو كي consomme العار الكذوب على العار. سمعنا الصوت اخي عبد الله، سمعنا. كي consomme. اسمع اسمع واحد الصوت، اسمع. بلاتي. بو standard la maison standard. voilà صوت شحال حنين، اللهم بارك. صوت كينغمك في ودنك، مزيكا ماشي داك اللي كي déranger ك. لا هو بس زوين كينغمك انت، بحال كينغمك انت. vrai. ما كيسطعش عباد الله، انا هادو هي شي واحد يجي. لا لا بسال هاديك. سطع دم كامل. وهاد crash bar لصقتيهم من بعد ولا؟ لا لا، جاو نيشان من كيخرجوا من la maison. la maison خارجين crash bar. avant ديال حتى ديال latéraux. avant arrière. وهادو السيبورات ديال les side case. وهاد ال top case هذا راه ديال ال Zontes، راه شي شركة خدامين يمكن مع ال Zontes، هادشي نقوي ما عرفت شنو خدامين مع ال Zontes، راه جابوهم راه فيهم ثلاثة les trois packs. عرفتي راه واحد la facilité باش تركبوا باش تحيدوا déconcertante، طق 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 كتحيد. pratique. pratique، هادشي déjà واجد لتحت، ما كاينش ما عندك كيفاش دير، vu que c'est tout est homologué ديالهم. كيجيو بهاد الكوسانات هادو مريحين، en vrai de vrai مريحين. الاخرين اللي خديتهم عاديين كنشوفهم هادو والله حتى كيضرب. وشاف اتساع deuxième passager مرتاح، ماشي بحال 350 كان. لا لا 350 كانت صغيرة و proportionnée على الشناوه، والشناوه صغيرة. شنو les dimensions ديالهم؟ les Européens، les Africains صاحبي، حنا راه كبار. وسميتو top speed. top speed انا حنا شدينا deux places 232. après ما عمرني ما جبت به بوحدي حتى الاخر ديالو، je sais. 232. 232. شديتي بها نتايا؟ 232 شدو الدري، انا كنت في deuxième place. تبارك الله. deuxième place كنا غاديين، هادي شتا بعيد في البيضاء، ماشي في هذا ما عمرني هذا وصلتو انا وصلتو هذا ل 100 202 203. تبارك الله. ما انا pour moi شي 180 راه بزاف. وين تخيل و c'est largement suffisant. بزاف اخويا 230 راه شي غلط، الله يحفظ. لا هو عاوتاني بهذاك l'aérodynamisme ديالو انا pour moi safe. oui لا واش فوت 200 je pense كتخاطر. صعيبة شوية فوت 200. ما عندك شي 160 مرتاح. 160 اخويا tranquille، كتحس بماكينه مرتاحه، ما كاينش داك الزيار ديال 3 سيلندر. هذا هو l'avantage الصراحه. 6500 tours je pense. كتوصل 6000 6500. Je pense ما ردتش البال، ما ردتش عليك. ملي كتكون غادي مكسل ما كتبقاش رد البال. لا، هاد les détails كيبقاو من الاخرين. ماشي نهار لك شي نهار لا صورت شي حاجة ونشوف ال détail ديال les tours par minute فاش كيكون هو مكسل. ما عنديش معايا، لا خديتو ما يمكنليش. تبارك الله. لا. شحال دابا، شحال فيه في kilométrage؟ في 3404. 3400. مازال ما درتش ال vidange اللي من بعد، يلا درت ال vidange ديال ال rodage الواحد، دابا ندير ال vidange الجاي في 4000. هو تبارك الله مازال. فيه الكاميرات، هادو هو l'option très sympa. على الكاميرات. l'option très sympa c'est que فيه الكاميرات avant et arrière. قدام. كيصوروا. هادي تهنيك على داكشي ديال الطريق. من هذيك ومن هذاك l'application ديال Zontes Smart اللي قلت لك، من تما تاكستري كديماري، كتخليه بحال هكا ياك، كتخليه بحال هكا وكتكونيكتي مع التليفون وكتبقى تاكستري les vidéos. ياك. كتبقى تاكستري les vidéos اللي بغيتي. اش واحد ال détail، شي واحد ال détail خطير. شنو؟ علاش هادي دايرينها بحال ما المفروض ضربتي بالجد. الا ضربتي بالجد. تهرس الكاميرا. بالرجوله واحد petit détail اللي فكروا فيهم راه ما يمكنش دايرين هادي باش الا درتي شي secousse كان كبير الكاميرا ديالك. كاين واحد le détail اخر اللي كنا دوينا عليه، هو اللي هما هاد الضويوات هنايا. هادو فاش كتكون كدير، ملي كدير بالليل كدير ال signal كيشعلوا، فاش كتكون غادي بغيت دير شي virage كدور لك ال virage اللي غدور به. باش يبان لك الطريطوار. كتبان لك الطريطوار كيبان لك. والله الا صعيب بعض المرات، والله شحال من واحد كيتغفل في شي تروطوار ما كيحسبوش مزيان ولا شي حاجه، ضرب فيها الله يستر. كتوقع. لا vraiment détail، وتا هاد هاد ال détail هادي على حيت هادي ما داروهاش مع الشاك ما كتصوت فيه، غادي تدوبلك. دايرينها الرجوله. و bien sûr التمشحيح ما يديروش من جوج بلايص. داروها لك خويا، كاين اللي شاف صافي ما كتسالو والو. هادي اخويا راه شاده بلاصه. جمع راسك معانا. صويت حنين، رويضات بجوج tubeless، يعني ديال off-road، تكسر بهم هكا off-road. القدامي 21 واللور 19. اللور 19 والقدام 21، اللور 19 قدام 21، exact هذاك الشيء اللي كاين. Forged. ميشلان. Forged. البنوات ميشلان d'origine. بنوات ميشلان. ميشلان. ميشلان original forged. ها هما. Inversé، فرانات كتحس بهم tranquille، ABS fort. مع l'ABS داكشي c'est rien à dire. Surtout مع la puissance ديالو، فرانات كيخصهم يكونوا. انا خصو يكون على الخرس. حتى لحد الان كتحس بهم. لا كيف. Répond besoin. لا répond. Plan j'aurais bien aimé شي بريمبوات. مستقبلا شي version ال refroidissement liquide. Bien sûr، لا كي refroidit مزيان واخا كيسخن ودلادين دغيا حيت parce que غدير بيه off-road، غادي تبقى واقف بيه بزاف شي feu rouge، غادي يطلع لك السخونيه. عندك هنايا type C و type USB B. ديسباني. Type C هنايا كديرهم كتنشارجي به تليفوني tranquille، عادي كيشارجي مزيان. عيبات كذا. وفيه ديك دغيا accessible، دغيا كدير لي الراك كندور هذه كندخل. فيه هذيك l'option ديال تشارجي الساروت، عقلت عليها اللي كانت في 350. ماشي تشارجي الساروت هذيك اللي باش طفالك. الى طفالك. والله ما عرفتش فين هي، ما سولتهمش. المهم شي نهار يمشي لي الساروت والله ما نعرف فين هي، تنعيط لهم. تكون في شي ولا ما اخوان تكون في شي بلاصة هنايا تلقاها خشينه لابد bien sûr. واحد الراحة كاينه. بحال قلت لك، sinon بحال قلت لك التليفون. التليفون. التليفون، التليفون صافي، l'application déjà مكونيكتا. نوريك تحت من ال selle. تحت من ال selle، وال selle حنين اخويا في البركه. ولكن راه باش تحيدو من هنا لا لا ما كاين والو. النقاء الزونتيس، كتحس بكل حاجة بلاصتك، داكشي comme il faut، ما كاينش داك هنا راه je pense. الروينه. هنا عندك واحد la petite pochette كانت فيها كانوا حاطين فيها دوك السوارت، السوارت حيدتهم تما ودرتهم، حيدتهم هنا parce que باش تحيد ال caisse تعاود ترجع معذب. اللهم اللي حسن في ال caisse كيجيو d'origine مع j'adore هاد القضية كيعطيوك السوارت. اي vis كاين هنا. عاطينك السوارت باش تحل اي vis كاين في هذا الموتور من الاخر، ما عمرهم ما يخليوك ما هذاك. لا لا بالرجوله، زعما الزونتيس راه ماشي كنشكروها، ماشي اشهار، ماشي توزه، راه شوف ما كنبالغوش الى هذا الموتور قارناه بياماها تينيري ولا بهوندا ولا بهذوك les marques عالميين. كيبقاو les marques عالميين. Oui، ولكن راه les options. ولكن والله ما كيحشمك. راه exactement، انت شديتي مع التراسر قلتي انت قصرتي معاهم في off-road. كنقصر off-road مع التينيري مع افريقيا شوية معاهم. ما ما كيحشمكش. Vrai، وفي الطريق طويله. ديال الموتور مدوبل الثمن ديالو. Vrai، وفي الطريق طويلة تقدر انت ديباسيهم كاع الا بغيتي تكسل، يعني vraiment. واخا كتبقى كل واحد وعلى حسب الصنايع، فهمتي؟ واش عندك القلب ولا ما عندكش القلب، mais هذا يعني suspension تبارك الله زوينين. Design original، ماشي دوك اللي كيكوبيو شي design ديال شي ماركة يلصقوا فيها. Design ديالهم original. عرفتي شي نهار couleur فيه مسطي ديال بصح. شي نهار خصنا نديروها، خصني نجيب شي GS ونحطها حداها وغتفرق. وغيبان لك. Normalement كتفهم، كتقول ال GS كتبان لك هبيبه، والله حتى كيبان كيبقى مهيب. Déjà كبر شويه. خرجتي مع شي دراري عندهم؟ كان واحد الدري واحد GS وواحد، والله العظيم ما عنديش شي تصويره ولا شي حاجه. لا لا. Mais والله لا زونطيز هربوا. بالرجوع. Par rapport الثمن، عرفتي انا كنقول لك. بالي دخل. Dépêchez-vous، dépêchez-vous، dépêchez-vous. Dépêchez-vous وما ترحموش. الثمن، دابا غنجيو للثمن. هذا الموتور كيخرج من la maison بلا les crash bars القدام واللور ديال latéraux. حرفي. حرفي. حرفي يعني كدا 80000 89. كدا 80، و bien sûr انت غير خصك تخرج crash bar homologué من الاحسن. راه déjà مجربين. اي شي off-road هادي. شنو دار زوين ال crash bar، بس زوين. انت بالجال اخرى. Crash bar اخويا كيكالي. ايا بالجال اخرى. كيكالي السعره. انا راه عرفتي شنو، راه اول مرة نخرج به يا مسخر. اول مرة نخرج به طيحته في غاندي، اول مرة نخرج به طيحته انت هاي. اي. واش ولكن باش تشوف انت. لا. قاصح انت، راه طاح على الموتور كبير وطاح. راه كندوي على ما تهرش. 33 كيلو راه solide. فهمتي، ما فهمتي بهاد les crash bars كاملين، هادشي راه كيخرج ب 93000 من la maison، les crash bars ديالو كاملين. بصح ديك المرة ب les supports caisse كاينين، bien sûr ال caisse كتشري à part، mais support بغيتي تخرج complet، les supports كاملين latéraux original ديال زونتيس، يمكن شي 7000 درهم. هادو je pense. ثلاثة. ثلاثة يتونو تو 7000 درهم. بغيتي كاع تتهنى راسك. فوقاني بشي 2000 كان. صافي، الاخرين بشوية بشويه. هادو تيجي وقيته، ولكن راه كينفع، والله كينفع في السفريات هادشي كينفع. هو التركاب ديالهم راه لا لا، top caisse. Top caisse هنايا، deux petites poches هنايا الفوق. Il est assez spacieux كلشي، وهنايا كاين التخرميز ديال اي واحد، مطفأة هذه ديما تكون عندكم وديرها لابد. صلايه بالشيله. هذا هو هذا هو ديال les outillages، انت في جميع انواع يعطيك même اي vis حلو. دريشه هي عطينا، فهمتي، اي vis، اي حاجه. لا، بالرجوله كيفكروا في les détails صراحه. ما خاص لابد، ما خاسرين والو هادشي. هادو الحبوله لابد، pinces. والفيراري اخويا. الفيراري لابد اخويا، شارل لوكلير. Oui. Tifosi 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 tifosi. Alors voilà، donc je pense qu'on a fait le tour على كاع les détails. واخا راه صعيب، راه شي مع هادشي كامل ضروري غتلقى شي واحد غيزيد شي détail في commentaire اللي ما شفناش، حيت بزاف ديال les détails اللي ردوا لهم البال زونتيس وزادوهم في هاد الموتور. دابا التقييم ديالك الاخ عبد الله، واخا على شحال؟ 3400 كيلومتر. C'est assez suffisant، انا كنقول 4000 كيلومتر باش تعرف الموتور. زعما. اه فهمت. Oui. 4000 كيلومتر باش تعرف الموتور. تقدر، انا بالنسبة لي 10000، ولكن 4000. 4000 حيت سافرتي به دابا انت. سافرتي به، ضربتي به off-road. ضربت به off-road، انا ضربت به off-road في الرودج. الله الله الله. عرفتي اش قلت؟ صوت قال لي ما صبرتيش. كتبقاش فيه شي 200 كيلومتر الاخر ديال الروداج، بدا كيقول لي شي خرجه. شي خرجه، ما قدرتش نقول لا، ورمضان وانا نقول لا، يلا صافي. زيد زيد ضرب. الحمد لله سلك خرجت على لا لا، ما يحشمكش، ما يحشمكش. Donc من 1 ل 10، rapport qualité prix، l'expérience، l'expectation ديالك في الاول، التوقعات اللي كنتي كتباغي، واش لقيتيهم واش ما لقيتيهمش؟ Honnête، قول لنا خويا شنو. Honnêtement هاد la moto هادي c'est un solide 8 زعما. 8 ونص على 10. 8 ونص على 10. 8 ونص على 10. انا pour moi 9، 9 ونص على 10، c'est des motos اللي vraiment زعما ما كتعطيهمش parfait. لاي واحد. غاديين parfait. C'est tout. لا، ولكن شوف، ديما دير بحساب الثمن اللي حطيتي فيه. اه bien sûr. شنو كنتي كتسنى منه؟ Bien sûr. واش داكشي اللي كنتي Bien sûr. كتسنى منه هو اللي كاين؟ فهمتي؟ بحال هكا، انا متعصب، شنو الموتور الوحيد اللي عندي انا 9 ونص؟ شكون هو 9 ونص على 10؟ Panigale V4، كان الموتور ديال الاحلام ديالي هذاك. 9 ونص. ماشي objectif. سحب لي تقول لي l'Africa Twin. لا، l'Africa Twin 9. l'Africa Twin. Préfère l'Africa Twin على هذا، c'est sûr. اي. l'Africa Twin راه لا، يعني العالميه، ولكن الثمن خصك ديما bien تشد sûr. هذاك الثمن وتقسموه على Bien sûr، الغاز bien sûr، باش حيت هذا بهذا الشيء. 92,000 درهم. اسمح لي. عرفتي والله لا t'en as pour ton argent ديال بصح. كندوي على l'Africa Twin، كنبداو من 15 16 في ال bonne occasion. كندوي على ال bonne occasion، اما هذيك راه كاع ما بقيناش كنسولوا على الجديد، الجديد ما بقيناش كنسولوا عليه. mais bon اخويا، والله الا بالصحة والراحة اخويا، والله يدخلوا عليك بالخير. والعيوب الا قدرتي تقولهم لينا، شي défaut، شي حاجة اللي كتقول كون كانت هادي كانت تكون حسن، هادي ديرونجاتني. Pour l'instant انا ما لقيت شي عيب عيب. ما كاين حتى شي عيب عيب. كاين واحد العيب صغيور هو فيه l'accélérateur فيه شوية des à-coups، ما حنينش. فيه شوية des à-coups. والموتور مرة كي لا nerveux هو الموتور. Nerveux كي فهمتي. انا راه قبيلة كان يخطفني في ال premier. راه ما علمتينيش اخويا انت، عرفتي راه داك ال premier راه حسيت ديك حيت la puissance عاوتاني 3 سيلاندر، كندوي على 699. انا اللي كنقول لك c'est que وتا بعض المرات la moto كت اف انا كنعقب بزاف على les sensations ديال l'accélérateur، mais il est juste زعما كتكسيري شويه، كتكسيري شويه، كتكسيري بزاف، كتكسيري بزاف، ما كاينش مشكل. Design داكشي كلشي مزيان، piquet central زادو فيه piquet. Oui، ça c'est ولكن راه هذه احسن حاجة زادوها. هذيك 350 تعذب في ال graissage ديال la chaîne. هذا كدير ليه الطريق، كتحطو piquet central، كدوز première، كتجلسي la chaîne بشوية عليك. غير هو كتحس بالثقل صراحه، باش دير piquet central خاصك تريني شوية ديال الله، انا خاصك تريني الحديد. Mais ça va، ça va، ماشي عاوتاني بزاف. انا ما عمري ما جبت piquet central من الدقة الاولى، ديما خصني ندير الاولى وعاد الثانية ولا الثالثه. واحد النحيله صحابه شي ورده. نحيله. اش نحله هذيك؟ الموتور نحيله اخويا، داكشي علاش. Les couleurs راه كيخرج بالكحل وال doré، كيخرج بال هذا pour moi احسن couleur. كيخرج كيخرج بال gris والزرق. حتى هي pas mal، gris والزرق. هما هذا، mais اغلبية الاحسن couleur هي الكحل وال doré، c'est magnifique، les retouches زوين. Magnifique اخويا، اللهم بارك. Je pense qu'on a fait le tour. والشميشه اليوم تبارك الله. يلا خاي، نمشيو نتغداو. هنا الدراري اللي عشاق الارقام والمقارنات، قدينا واحد الطابلو حطينا فيه الماطر اللي كاينين في نفس la gamme ديال هذا الموتور، Ténéré 700، Tracer 9 والهوندا 750. انا ما نقولش لكم راه الزونتيس حسن حيت الثمن ديالو ناقص وكيعطيك نفس les options، peut-être كيعطيك option حسن في شي حوايج، ولكن الدراري الموتور راه مازال جديد ديال بصح، يعني راه يلاه تلونسا في 2025. راه je pense اللي خارجه كاع في ال marché تلقاها ما فيتاش واحد 20,000 كيلومتر. الموتور جديد، ما نقدروش نحكموا عليه دابا بشي حاجه، مازال ما تيستيناش comme il faut، مازال ما وصلناش به لواحد ال kilométrage وشفنا بزاف العيوب اللي يقدروا يخرجوا منه. الياماها و les autres marques راه بناو السمية ديالهم pendant des années ديال feedback، ديال ال retour d'expérience ديال ال client، mais هاد الموتور كيتقارن معاهم صراحه، وهذا غير الراي ديالي الشخصي، فبلا ما تفرق عليا في كومونتيرات الا كنتي من العبادة ديال هاد الماركات. حنايا ناس هنا كنبارطاجيو مع بعضياتنا التجارب والاراء، وماشي ضروري نكونوا خرفان عندنا نفس الاختيارات، وبالعكس راه التنافس الاخوان خصكم تستمتعوا به، حيت هو اللي كيخلينا اننا نشريو حوايج مزيانه بثمن مناسب. It's not that deep. Main character energy, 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 energy. Main character energy, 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 energy. Boom, tack, boom, tack, boom, tack, boom. Ain't that boom, tack, boom, tack, boom, tack, boom, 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 tack. It's not that deep. Boom, boom, boom. Let 'em cook. Boom, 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 boom. Main character energy. Main character energy.